نعم تماما بليغ. عمليا في البداية الجانب الأمريكي أو التحالف تحدث على أنه سوف ينقل يوميا 500 معتقل من سوريا إلى العراق إلى السجون العراقية، وأنه خلال أسبوعين سوف يتم كامل العدد 7000 معتقل. لكن حتى اليوم رغم مرور ما يقارب الأسبوع لم ينقل سوى 450 معتقل فقط، وهذا لعدة أسباب. بداية عمليا السجون العراقية ليست مؤمنة بشكل كامل، الجانب العراقي يريد تأمينها بشكل كامل وبشكل كبير حتى لا يكون هنالك أي خرق أو أي هروب لأي معتقل أو لأي مجموعة، خاصة هنالك قيادات كبيرة من تنظيم الدولة موجودين في هذه السجون. أيضا الجانب العراقي طالب 40 دولة، هنالك 40 جنسية في هذه السجون، على أن جميع هذه الدول تنظر في ملفات المعتقلين، وكل دولة تحاكم المعتقل في دولتها، وأن هذه الحكومات تأخذ معتقليها إلى بلادهم ولا يبقون في العراق. هذا يعني أنه يريد أن يبقى العراق فقط كمحطة وليس سجن دائم لمعتقلي داعش ولمعتقلي التنظيم الدولة الإسلامية. هذه الأمور جميعها عوقت وأخرت نقل المعتقلين أو من سجون السورية إلى السجون العراقية. هنالك أيضا ضغط أمريكي كبير، خاصة الجانب الأمريكي الآن بدأ بإخلاء القواعد العسكرية الموجودة في سوريا أيضا ونقلها إلى الجانب العراقي. هذا يعني أنه يريد أن يسرع أكثر وأكثر. اليوم كان هنالك عملية نقل مجموعة كبيرة من المساجين، لكن على ما يبدو أن هذه الأمور سوف تأخذ وقت أكثر، وسوف تأخذ الأمور سوف تأخذ مجال أكثر بوجودهم. الغريب بالموضوع أيضا بليغ هنالك أن التحالف الدولي تحدث قبل أكثر من شهر على أنه الحكومة السورية انخرطت منذ بداية العام معهم في محاربة داعش بعد زيارة الشرع إلى الولايات المتحدة ولقائه ترامب، وأنهم جزء من محاربة داعش. لماذا لا يبقون معتقلي داعش في السجون السورية، وأن الحكومة السورية هي باتت شريك وهي تحارب وهي تقاتل؟ عندما كان من يحرس هؤلاء المعتقلين هم قسد كان الجانب الأمريكي مطمئن، اليوم غير مطمئن لوجود الحكومة السورية هي التي تحمي السجون. لذلك هنالك خوف كبير أن يكون أيضا هروب منهم داخل الأراضي السورية وداخل المدن السورية وتعود إشكالية داعش مجددا. نعم. هذا فرحات الصحفي من الجولان، شكرا لك على كل ما أفدتنا به.